شنو جديد في ال MSB زينب؟ Donc اليوم باش نحكيو على quoi de neuf في SMU. باش نحكيو على thème Halloween déjà، اللي حاسب ما رينا الناس الكل période هذه، surtout عام سنة، معناها ريت برشا عباد تلهاو بيه thème Halloween وعملوا له برشا سهريات et cetera et cetera. Apparemment tellement حلو اللي ولاو حلوين، هالوين حلوين، jeu de mots foireux، مش مشكل. بكره ممكن مرة سمعوك تعمل هكا، ايش قالوا لك؟ Ils m'ont dit que bah, c'était incroyable, mais ils croyaient pas que je pouvais. Mais bah, ils m'ont dit que c'était bien. ما قالولكش مسكين ولدي ايش صار له، دخل في حيط؟ Non, après ça va, ils sont supportifs, on va dire. Voilà quoi. برافو. Merci. لا بالحق، لا بالحق، bravo. Bon، نجوى راحي، اذا كنت قاعدة تسمع فيا، عندنا un talent نجمو ناخذوه، راهو ça y est، c'est bon. حاضر، انا راهو ديما حاضر. اي معناتها هكا عندك شوية هكا شماتة انت، معناتها تحس أي. تحس هكا عندك شويه. En fait قعدت في ال cours ربع ساعة نغزر شكون، عرفت روحي شكون ماشي، معناها من الاول كل سؤال نعرف presque شكون ماشي. معناها هذيك باش نقول لها كيفن دي بروين ظاهره، واحدة ما تعرفنيش باش نقول لها ايش قالك في هيثم مخلوف ممثل سعد، باش قالت فما واحدة قالت لي بكيت، ما تعديتش، قالت لي بكيت في ال scène نتاعو. قلت لها كيفاش حسيته صادق في الاداء؟ قالت لي صادق مش normal. انت قداش وصلت تو قداش من عندك من abonnés؟ توا ال chaîne الاولى فيها 350 الف، ال chaîne الثانية فيها 210 الف، انستغرام 374 الف. معناتها تعمل في ال collection تاع الكتصاور هذوك اللي يبعثوهم les figurines معناتها. برشا حاجات. تاع يوتيوب اي bien sûr. سنة عندك الواحد هذاك اليوتيوب d'or هذاك ولا؟ Bien sûr، زوز. زوز. اي زوز chaîne ات، هي توصل 100000 يبعثوا لك اوتوماتيك ما. بلي سؤال، خاطر هذه حاجة معناتها انا عشتها، يجي يقول لك فما شكون جي قال لك ما نقبلكش، معناتها مشيت انت باش تخدم معاهم، معناتها عملت t'as déposé une demande CV وكل الحكاية هذيك الكل، entretien، ومن بعد قال لك دي تعمل يوتيوب، لا لا، كنت تخدم معايا انت لازم تبدا sérieux، donc تسيب هذيك الكل ومثل هيك بهذيك. صارت لي مش هكاكا، mais صارت لي انه ال poste اللي جاني محلاه جا في ال compétiteur نتاع اللي نخدم معاه في DG، donc صارت مشكلة كبيرة ياسر، وانا قلت له راه هكا بالحق والحاجة في بلا، خاطر شاف les campagnes اللي صاروا impact كبير برشا و ça y est لصقت l'image غادي. Donc هذه اللي اي تعب في حاجات هكا، تعب شوي، اما ça va.